أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا ما شاء الله. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ما شاء الله. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا
أمشاج نبتلي فجعلناه سميعا بصيرا. ما شاء الله. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. ما شاء الله. ما شاء الله. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ما شاء الله. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. لا الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. ما شاء الله.